اليوم مشيت ل centro في أجانب هوني، قابلت فيه طفل تونسي، ولد تونسي عمره 16 سنة، عنده عامين في إيطاليا، جا وحده، جا حارق. سألته قلت له: يا وليدي، منين جبت فلوس الحرقة وكيفاش نجمت ترمي روحك في البحر؟ قال لي: بالنسبة لفلوس الحرقة، أمي هي اللي عطتهم لي، أمي هي اللي دبرت الفلوس عامت اللي أنا دوبلت في ال huitième متاعي وبعثتني هوني لإيطاليا. بالله كلامي هذا موجه لكل أم. ياخي normal 15 سنة، 14 سنة، 16، 17، الإنسان مازال طفل صغير، مازال يستحق حضن أمه، مازال يستحق أمه تربيه وتوجهه. يا أخي حق الحرقة ما كناش نجم نقريوه به صنعة، نخليه يولي حلاق، يولي ميكانيكي ولا أي حاجة؟ 15 سنة، صحيح هو وصل للبحر وصحيح هو وصل لها إيطاليا، والنفسية متاعه كيفاش؟ شنو هو الإنسان اللي نحن حاطينه تويكا في المجتمع؟ إنسان متحطم. هذا الكل علاش؟ على إيطاليا. إيطاليا الكل وهم راهو، هذا كنشوفوا فيه على الانستغرام راهو ماهوش صحيح. راهو حزن لي قلبي. راني كي سالته قلت له: شنيا امنيتك؟ قال لي: نشوف امي، توحشت امي، نحب نعنق امي. هل يعقل؟ هل يعقل؟